بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إذا الحمد لله في الفيديو السابق كنا تكلمنا الحالة الخامسة هذه ودرناها وعرفنا لي تكنيك ديالها. دونك في هذه الحالة الفيديو غنقول هذه الحالة ستة، حالة مهمة بزاف غنحاولوا نتكلموا عليها ونفصلوها. نتمنى أنكم تتبعوا معنا وتركزوا معايا مزيان عفاك. داكوغ، إذا حالة جد مهمة. علاش؟ لأنها كتحط في لي زيكزامان بزاف. عندنا زد ايكال ا بلس اي بي سور ا بريم بلس اي بي بريم. كيفاش غنديرو هذه فورم تريغونومتريك وشنو هما لي ميثود اللي نقدروا نديرو ليها وعلاش وكيفاش؟ التساؤلات نحاولوا نجاوب عليهم في هذا الفيديو ان شاء الله. في هذا الفيديو هذا هنا عندنا زد ايكال عندنا ا بلس اي بي سور A prime plus et B prime. هنا عندنا دو ميثود و بارفوا هاد دو ميثود كيصدقوا بجوجهم على فوا، مي بارفوا خصنا نعزلو ان وحده فيهم غنديرو. الميثود الاولى غنعطيكم الشيمه هنايا ومن بعد نشرح لكم وحده بوحده. الميثود الاولى كنمشيو نديرو فورم الجبريك ديال هادشي كله، فورم الجبريك يعني تنحولو هادي كلها فورم الجبريك اي بوي من بعد نحولوها فورم تريغونومتريك. D'accord? Alors, méthode numéro 1. Méthode numéro 1. Méthode numéro 2. Méthode numéro 2. يعني قلنا parfois كيصدقوا بالجوج à la fois، mais parfois خصك تعرف تعزل اش من ميثود غدير، واش ميثود نيميرو 1 ولا ميثود نيميرو 2. قلنا ميثود نيميرو 1 هاد الكتبه هادي كلها كنمشي ندير لا فورم الجبريك اي بوي كندير لا فورم تريغونومتريك، ou bien كنمشيو نديرو الفوقاني كنديرو ليه فورم تريغونومتريك وتحتاني فورم تريغونومتريك هذا هو زد، اي بوي كنديرو فورم اكسبونونسيال وهذا هو الجديد في الفيديو ان شاء الله، سور فورم اكسبونونسيال. داكوغ، هادشي كله اي بوي كنديرو فورم اكسبونونسيال نحولو كله فورم اكسبونونسيال ومن بعد كنرجعو فورم تريغونومتريك. Alors, يعني par exemple هذه هي R cosinus alpha plus I sinus alpha. D'accord? Alors, sur R prime cosinus alpha plus I sinus alpha نديرو بريم هنا بريم. كنرجعو الفوقاني، هاد الفوقاني كنرجعوه فورم تريغونومتريك، هذا فورم تريغونومتريك بحال هكا. R cos alpha plus I sinus alpha sur R prime cos alpha prime plus I sinus alpha prime. Et puis كنديرو forme exponentielle. شنو forme exponentielle؟ نشرحو هنايا. forme exponentielle هو Z égale R exponentielle I alpha avec exponentielle I alpha égale cosinus alpha plus I sinus alpha. Alors, قلنا هذه هي لا فورم اكسبونونسيال. داكوغ. Alors, chaque forme exponentielle c'est égal à R exponentielle I alpha. Et avec I exponentielle alpha, c'est cos alpha plus sinus alpha. D'accord? يعني شنو هي هاد الكتبة هذه؟ R cos alpha plus I sinus alpha. هذه هي الاكسبونسيال اي الفا. دونك شحال غتولي عندنا؟ ار اكسبونسيال اي الفا وتحتانيه ار بريم اكسبونسيال اي الفا بريم. اش غنمشي نديرو؟ غنديرو ار سور ار بريم، ار سور ار بريم اكسبونسيال اي الفا مو الفا بريم، الفا مو الفا بريم. دونك شكون هي هذه؟ فورم اكسبونونسيال. اي من بعد كنرجعوها ار سور ار بريم كوسينوس الفا مو الفا بريم plus I sinus alpha moins alpha prime. D'accord? هادو المراحل اللي خصنا نديرو في التمرين. الوغ نتمنى يكون هاد المراحل يكونوا مفهومين. الوغ شحال من طريقه قلنا عندنا جوج طرق. اما في المرحله الاولى نديرو فورم الجبريك ديال الكتبه كلها ونعاد نلقاو فورم تريغونومتريك، او بيان كنمشيو ميثود نيميرو 2. ميثود نيميرو 2 شنو هي قلنا؟ ميثود نيميرو 2 شنو هي؟ كنديرو فورم تريغونومتريك ديال فوقاني. داكوغ،
وفورم تريغونومتريك ديال التحتاني ها هو، يعني هاد الفوقاني نرجعو سو لا فورم ار كوس الفا بلس اي سينوس الفا، والتحتاني تا هو نرجعو سو لا فورم ار بريم كوس الفا بريم بلس اي سينوس الفا بريم. اي بوي كنحولو هادي فورم اكسبونونسيال، لان شنيا هادي هي اكسبونونسيال اي الفا ايغال كوس الفا بلس سينوس الفا، دونك جو بو رومبلاسي هادي par exponentielle. Lorsqu'on remplace هادي par exponentielle هادي ولات سميتها فورم اكسبونونسيال، وتحت نفس الشيء فورم اكسبونونسيال. اي بوي شنو كنديرو ار سور ار بريم ها هي اي اكسبونسا اي الفا مو الفا بريم، دونك الكتبه كلها سميتها فورم اكسبونونسيال وكنرجعوها فورم تريغومتريك. دابا السؤال المطروح عندنا والسؤال جد مهم بزاف كاع هو استاذ عافاك باش غنعرفاسي غندير هاد الميثود نيميرو 1 ولا ميثود نيميرو 2؟ هذا السؤال جد رائع وجد مهم. كيفاش غنعرفاسي هاد الميثود تخرجني ولا هاد الميثود تخرجني؟ قلت لكم في الاول ديال الفيديو ان بارفوا لي دو ميثود كيخرجوا، مي البروبليم الوحيد اللي كاين بارفوا خاصك تعزل، تقدر تتبع الطريق هادي ما تخرجكش كاريمون وخاصك دير هادي. داكوغ، الوغ السؤال مطروح امتى كندير ميثود نيميرو 2؟ سي سامبل الا ركزتوا معايا مزيان. كندير ميثود نيميرو 2 وهنا غنرد لكم البال واحد الحاجه مهمه بزاف خاصكم تردوا البال. عندنا واحد كيلكو فورم، الوغ لي فورم اللي عندنا في لي زيكزارسيس سون ليميتي. علاش قلنا سون ليميتي؟ يعني لي فورم اللي تقدر تلقى في لي زيكزارسيس سوا زد ايكالا ا راسين دو 3 بلس اي ا، ردوا البال هادشي تكون ردوتو البال جو بونس، او بيان تلقاو زد ايكال ا بلس اي ا راسين دو 3، ou bien z égale a plus ia. هادو هما التمارين اللي تلقاو في لي زيكزارسيس، نتمنى تكونوا ديجا رديتو البال. التمارين كلها اللي تلقاو هما اما تلقى z égale a راسين 3 بلس اي ا، سيرو قلبوا لي زيكزارسيس تلقاوهم هادشي اللي كاين، ou bien غتلقاو a plus i a راسين دو 3، ou bien غتلقاو z égale a plus i a، ou bien غتلقاو z égale i b، ou bien z égale a. مال هاد لي فورم هادو الا لقيتي واحد من هاد لي فورم، يعني مثلا لقيتي في ليكزارسيس ان الفوق في النيميراتور كاينه هادي والدينوميناتور كاينه هادي، كندير الميثود نيميرو 2 100% غتخرجنا. داكوغ، واضح مزيان؟ امتى كنديرو الميثود نيميرو 2؟ الله يرضي عليكم ركزوا معايا مزيان. كنديرو ميثود نيميرو 2 الا بانت لك وحده في هادو كاينه الفوق ووحده في هادو كاينه التحت. داكوغ، ميثود نيميرو 1 كنديروها الا كانت وحده في هادو الفوق وتحت ما كاينه حتى وحده من هاد لي فورم. نحسبوا شحال عندنا 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. alors امتى كنديرو الميثود نيميرو 2؟ كنأكد عليكم كنديرو الميثود نيميرو 2 الا بانت لك وحده من هادو فين كاينه او نيميراتور وواحده منهم كاينه في دينوميناتور. سي باغ اكزومبل عندنا واحده من هادو في نيميراتور والاخرى ما كايناش دينوميناتور، غنديرو ميثود نيميرو 1. داكوغ، هنا كاين واحد لا رومارك مهمه بغيت تولي عندكم سرعه الحساب. بالنسبه للحاله هذه شحال لو موديل دو زد؟ موديل دو زد 1 هي 2 فالور ابسولو دو ا. متفقين؟ تولي رابيد. هذا موديل دو زد 2 سي 2 فالور ابسولو دو ا. داكوغ، هنا موديل دو زد 3 هي ا racine de 2 avec le valeur absolue parce que a peut être soit positif soit négatif. هذه الموديل سي بي، هذه راه باينين الاشكال كاين هنا. alors ناخذ شي اكزامبل. داكوغ، نخليو هذه ابار، الورقه ابار نحطو وحده هنا وناخذ شي اكزامبل. par exemple j'ai z égale par exemple j'ai 2 racine de 3 plus de i sur par exemple racine de 3 plus i de هنا صافي هادشي اللي كاين. الوغ هنا اش من طريقه غنديرو؟ واش غنديرو الطريقه الاولى، هاد الطريقه هادي نحولها فورم الجبريك بوي فورم تريغومتريك، ولا نديرو الطريقه هادي؟ داكوغ، نشوفوا اش طيتكم هنا. طيتكم في النيميراتور الا شفتوا معايا مزيان، هنا جي 2 راسين دو 3 بلس دو اي، يعني حنا في الحاله الاولى عندنا ا هو 2 راسين 3 بلس دو اي، وهنا راسين 3 بلس اي، يعني الحاله نفس الشيء. داكوغ، عندنا هنا واحد وهنا واحد. داكوغ، يعني عندي هذه الفوق وعندي هذه التحت. الوغ شنو نديرو؟ غنديرو هاد الطريقه هذه اللي هي فورم تريغومتريك سور فورم تريغونومتريك. داكوغ، اذا المرحله الاولى شنو هي؟ الله يستر عليكم، خاص نديرو الفوق فورم تريغومتريك لفورم تريغومتريك. الوغ شحال لو موديل ديال هذا؟ غنمشيو هنا غنحسبو الموديل ديال هذا. الموديل دو 2 راسين دو 3 بلس دو اي اش قلنا غيساوي 2 فوا 2 تساوي 4.
هاد الحالة شحال الموديول قلنا ديالها هي 2 fois a 2 fois a هي 4 اجي نشوف واش تخرج 4 ولا لا هي racine carrée de 2 racine de 3 au carré plus 2 au carré d'accord شحال غتولي هنا 4 fois 3 هادي au carré c'est 4 3 هي 12 plus 4 سو racine de 16 c'est 4 دونك عرفنا غتكون هي 4 اذا طبقت هاد لي زاستوس دي تكنيك هادي الموديول ديالها فوالا هي 2 فالور ابسولو دو ا هادي الموديول ديال نفس الشيء 2 فالور ابسولو دو ا هادي الموديول ديالها سي الفالور ابسولو دو ا فوا راسين 2 داكوغ اش غنديرو بهاد 4 غنعملو به دونك الموديول دو 2 راسين دو 3 بلس 2 اي لقيناه هو 4 دونك اون فا فاكتوريزي بار 4 ici نشوفو الموديول ديال التحتاني الموديول دو راسين دو 3 بلس اي اش قلنا غيساوي 2 فوا ا شكون وقف التمني هو واحد يعني تخرج 2 نشوف واش تخرج 2 ولا لا سي racine 3 au carré plus 1 au carré racine 3 au carré c'est 3 3 plus 1 c'est 4 avec la racine ça fait 2 donc حنا ديجا عرفنا مسبقا شحال غادي يساوي 2 alors اش غنديرو فوق on factorise par 4 اش غنديرو لتحت on factorise par 2 alors اجي نجربو ensemble donc pardon donc هنا z égale باش غنعملو الفوق 4 on factorise par 4 4 facteurs tous les deux racine de 3 sur 4 plus 2 sur 4 fois i en bas on factorise par 2 il y a 2 facteurs شحال tous les racines de 3 sur 2 plus i 1 sur 2 donc z égale je peux simplifier 4 مع 2 ولا نخليوها حتى الاخر باش نطبقوا البروبريتي اللي قلنا 4 facteurs ici on va voir racine 3 sur 2 plus i 1 sur 2 هنا 2 fois racine de 3 sur 2 plus i 1 sur 2 d'accord alors مشات هادي مع هادي بقات عندنا z égale 4 sur 2 ça fait 2 alors اش لاحظتوا فين تحولنا الحاله الاولانيه اللي هي z égale a d'accord alors z égale a اش قلنا غنشوفوا هذا كوسينوس تاع السينوس هذا راه كوسينوس alors بوزيتيف ولا نيجاتيف alors il كان بوزيتيف كناخذوا 0 كان نيجاتيف كناخذوا بي بوزيتيف donc z égale 2 cosinus 0 plus i sinus 0 d'accord donc forme trigonométrique alors ناخذوا مثال اخر alors عندنا par exemple z égale عندنا مثلا ناخذوا z égale 3 racine de 3 moins 3i. On a 4 moins 4 moins 4i. D'accord? Alors, اش غنمشي نديرو هنا؟ اش من طريقه غناخذو؟ واش الطريقه الاولى ولا الطريقه الثانيه؟ واش هاد الميثود ولا هاد الميثود؟ قلنا امتى كنديرو هاد الميثود؟ الا كانت واحد من هادو هاد السته هادو ولا هاد الخمسه واحد من هاد الخمسه كاين الفوق واحد في الخمسه كاين التحت. اش كنلاحظوا هنا؟ الا لاحظتوا معايا مزيان. نشوفوا ليكزومبل ديالنا ونشوفوا هنا عندنا اش لاحظتوا؟ هادي شنو هي 3 racine 3 moins 3i هي a racine 3 plus ia donc a هو 3 d'accord alors شكون هي التحتانيه moins 4 moins 4i هي a plus ia d'accord donc المقام dénominateur هو a plus ia et numérateur هو a racine 3 plus ia donc غنديرو méthode numéro 2 j'ai méthode numéro 2 forme trigonométrique sur forme trigonométrique et ainsi de suite d'accord اجي نجربو ensemble alors هنا شحال le module donc z le module de هنا هي 2 fois 3 c'est 6 on factorise par 6 3 racine de 3 sur 6 moins 3 sur 6i شحال الموديول هنا c'est 4 racine 2 facteur شحال غتولي عندنا هنا moins 4 sur 4 racine 2 moins 4 sur 4 racine 2 fois i دابا كاين اللي غيقول استاذ عافاك باش عرفتي 4 راسين 2 ها باش عرفت الله يرضي عليك قلنا في مي يكون a plus ia شحال لو موديل هو فالور ابسولو دو a فوا راسين 2 هنا شحال عندنا 4 هي موان 4 مع لا فالور ابسولو ça fait 4 راسين 2 داكوغ ممكن ديروا فيريفيكاسيون توقفوا الفيديو وتمشي تحسبوا غتلقاو هو هذاك alors z égale d'accord tous les 6 facteurs racine de 3 sur 2 moins i 1 sur 2 d'accord alors on a 4 racine 2 tous les هنا racine 2 sur 2 avec le moins i racine 2 sur 2 alors هنا شكون هي لونغل ديالنا الا عقلتوا في الفيديو السابق قلنا كنهتموا بال 1 sur 2 عقلتوا على هادشي alors كنديروا اول حاجه السيركل ديال لي زونغل اللي هي 1 demi trait entre eux d'accord trait entre eux هنا c'est pi sur 6 pi sur 4 pi sur 3 pi sur 2 pi 0 هنا شكون اللي عنده ال 1 demi هاد البلاصه قلنا ديال كوس هاد البلاصه ديال السينوس
عنده ال 1 دي مو sinus. Voilà, sinus 1 demi, l'angle c'est pi sur 6. D'accord? Alors, il faut qu'on pi sur 6. Donc, z égale 6 fois cosinus pi sur 6 moins i sinus pi sur 6. Alors, 4 racine 2. La racine 2 sur la pi sur 4. Il y a moins cosinus pi sur 4 moins i sinus pi sur 4. Alors, فين قلنا خصنا نديرو forme trigonométrique الفوق et forme trigonométrique تحت. alors هنا كنلاحظوا عندنا واحد لو ميشون هنا. دونك غنشوفوا السيركل ديال لي بروبليم اللي بقيتو عاقلين عليها درنا في الفيديو السابق الفا موان 1 بلس 1 موان الفا. alors علاش اعتمدنا على هاد السيركل هادي؟ لان الكويفيسيون هنا هو واحد. alors كوسينوس كومو الي بوزيتيف سينوس كومو الي نيجاتيف دونك اش خرجت ليا موان الفا. شنو هي موان الفا؟ موان الفا هي هاد لونغ اللي عندنا غنضربو في المون نحيدو البروبليم السيركل ديال هذا. داكوغ alors z égale 6 facteur cosinus moins pi sur 6 moins plus i sinus moins pi sur 6. الاولى سالت. داكوغ نشوفو دابا السيركل ديال هادي. داكوغ اشنو قلنا؟ الفا موان 1 بلس 1 موان الفا. علاش استعملنا هادي؟ باسكو الكوفيسيون هنايا ايكال 1. alors comment elle est cosinus cosinus elle est négatif donc on est là. D'accord, sinus comme elle est négatif on est là. donc شنو خرجت لينا؟ بلس 1. شنو قلنا على بلس 1؟ بلس 1 قلنا عليها هو هاد الربعه هادي نزيدو على واحد بعينينا. ركزوا معايا عفاك، هاد الربعه نزيدو على واحد بعينينا ونكتبوه هنا في السيلو ونحيدو البروبليم. الوغ 4 بلس 1 بعينيك ماشي بالسيلو هي 5. دونك كتكتب هنا 5 وتحيدو البروبليم. داكوغ ولي درتي الكوس كديرو سينوس. شحال تبقى عندنا؟ 4 راسين 2 cosinus 5 pi sur 4 plus i sinus 5 pi sur 4. d'accord واضح مزيان هادي؟ نتمنى يكون واضح. اش قلنا؟ شنو هي بلس 1 ونزيد واحد بعيني ماشي بالسيلو عباد الله بعيني. 4 زائد 1 بشحال؟ 5. نكتب هنا 5 ونحيدو البروبليم. داكوغ نكتب هنا 5 جو في écrire ici 5 et on va enlever le problème. alors شنو صيبنا؟ ضرب la forme trigonométrique sur forme trigonométrique. donc حنا في هاد المرحله هادي alors درنا forme trigo sur forme trigo غندوزو forme exponentielle. donc حنا هنا غندوزو هادي. داكوغ alors forme exponentielle. alors اش غنمشي نديرو هنايا؟ donc z égale 6 exponentielle i moins pi sur 6. هنا 4 racine 2 exponentielle i 5 pi sur 4. donc حنا maintenant on est là. صايبنا هادي. دابا غنديرو هادي نديرو غير نديرو الموديل سور موديل et exponentielle i alpha moins alpha prime. alors اش غنمشي نديرو هنا؟ donc z égale 6 sur 4 racine 2 exponentielle i moins pi sur 6 moins 5 pi sur 4. إذا شنو غنديرو؟ غنجمعو دابا هادي. alors شحال غتولي عندنا؟ z égale 6 مع 4 هي شحال؟ غتبقى هنا 3 هنا 2 racine 2 exponentielle i moins pi sur 6 moins 5 pi sur 4. on va réduire au même dénominateur. alors 6 4 dénominateur c'est commun c'est 12. on va multiplier par 2 tous les deux moins 2 pi. on va multiplier par 3 c'est moins 15 pi. moins 2 pi moins 15 pi ça fait moins 17 pi sur 4. ici on va multiplier par racine 2 ici et ici. qu'est-ce qu'on trouve? que z égale 3 racine 2 sur 4 exponentielle i moins 17 pi sur 14. alors شنو صايبنا jusqu'à maintenant؟ صايبنا forme exponentielle. alors حنا وصلنا دابا هنايا غنحولوها بحال هكذا r prime. d'accord cos alpha moins alpha prime i sinus alpha moins alpha prime. alors الحمد لله سالينا. alors هذه forme exponentielle غنرجعوها z égale 3 racine 2 sur 2 exponentielle pardon cosinus moins 17 pi sur pardon ici c'est 12 pardon 12 et c'est 12. d'accord هنا le cosinus plus i sinus moins 17 pi sur 12. donc le module de z c'est 3 racine 2 sur 2 et l'argument de z c'est congru moins 17 pi sur 12 modulo 2 pi. alors j'espère تكونوا فهمتوا هاد لا ميثود فهمتوا التكنيك. نعاودوا ما فيها باس طولت عليكم في هذا الفيديو هذا. المسامحة الله يستر عليكم.
الوغ هنا قلنا امتى كندير ميثود نيميرو 1 الا كانت وحده من هادو الفوق وحده تحت ما كايناش، يعني ما كاينش هاد الحاله هادي. امتى كندير ميثود نيميرو 2 غنعرفها 100% تخرجني الا كانت وحده من هادو كاينه في النيميراتور وحده كاينه في الدينوميناتور. الوغ كنمشي نديرو فورم تريغو سور فورم تريغو، فوالا داكوغ. اي بوي كندير فورم اكسبونونسيال سور فورم اكسبونونسيال، انا كنحولو فوقاني كوم سا، داكوغ. الوغ كنحولو النيميراتور ار اكسبونس اي الفا ار بريم دينوميناتور اي الفا بريم، اي بوي موديل سور موديل اكسبونسيال كتطلع هادي الفوق تولي الفا مو الفا بريم، اي بوي كنحولو فورم تريغونوميتريك. وهنا قلنا ا راسين 3 بلس اي ار دو هادشي اللي كيتحط في لي زيكزامان. هادي الموديل ديالها سي 2 فالور ابسولو دو ا، هادي 2 فالور ابسولو دو ا، هادي سي ا راسين دو 2. حاولتوا تردوا مع الكتابات راه هما اللي كيتعطاوكم في لي زيكزامان. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في رعاية الله.